أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله. وما زلنا مع جولة في دهاليز مظلمة، وقاعدين نغوص في هذه الدهاليز. في الصفحة 279 ينقل لنا السيد الكشميري حادثة عن سؤال لأحد العلماء، وهذا العالم ماذا وصف بعض أو كثير من المعممين في العراق. يقول في الصفحة 279: لقد سألت أحد الشخصيات العلمية والمجدة عن سبب بقائه في إيران، وهو نجفي أصلا ومولدا وثقافة. ايش حق أنت قاعد في إيران؟ العراق محتاجتك. وكان سؤالي له بعد رحلة مفصلة له للعراق، وهو آية الله السيد محمد رضا الجلالي، صاحب المقام الكبير في الفقه والتحقيق والتأليف. وقلت له: ألا ترى أن العراق بحاجة ماسة إليك؟ فقال لي: نعم، هذا بالضبط، ولكن أجريت مسحا دقيقا للأمور. هذا عالم وقاعد يخبر معمم أنه أجرى مسح دقيق، وهو وصفه بأن هو يعني له باع كبير في الفقه والتحقيق والتأليف. فإذا يعني هذا لمن يسوي مسح أو فحص مو مثل نظرتي أو نظرة شخص آخر. فلذلك كلامه أو النتيجة اللي راح يطلع فيها كلام مهم جدا. فاكتشفت أن العراق تخلص من قبضة صدام ليسقط في قبضة أكثر من صدام واحد، يرتدون عمائم سوداء وبيضاء. فرأيت أن أبقى هنا غريبا، ولكنني مستقلا حرا كريما. هني عاد السيد الكشميري يعلق يقول: وهنا جددت اللعنة من جديد على أمير المؤمنين بريمر. في الصفحة 281 يتكلم عن دور أجهزة المخابرات في تعيين المرجعية. ففي الصفحة 281 ورد سؤال يقول: سيدنا الخطيب السيد محمد حسن الكشميري، لقد تردد في أجوبتكم وكتاباتكم عن طاقم المرجعية في النجف الأشرف، والذي هو يشرف بشكل غير مرئي على تعيين المرجع وتشخيص الأعلم وتهميش الآخرين. فمن هم هؤلاء؟ هذا اللي باعثين السؤال أساتذة جامعيون وحوزويون. بسم الله الرحمن الرحيم. الجواب: منذ انتهاء الحرب العالمية الثانية أصبح وضع المراجع في العراق وإيران مرتبط بالكيان القاجاري في إيران، اللي هم الحكام القاجاريين اللي موجودين في إيران. وبعد زوال الحكم القاجاري شدد حاكم إيران الجديد وهو رضا شاه بهلوي قبضته على المرجعية سواء في إيران أو العراق، وباختصار أنه لقن ولده الشاب محمد رضا على أهمية ذلك. فكان شاه إيران يختار السفير المخضرم واللصيق به ليعينه سفيرا ببغداد. وفي الخمسينيات عين محمد رضا سفيرا له في بغداد، وهو فريدا مشايخي، وكان معمما بداية حياته. يعني هذا كان معمم اللي تعين من قبل الشاه في بغداد، وعبقريا عميقا في معرفة الحوزات والعلماء. وفي الستينيات عين الشاه محمد رضا سيد مهدي براسته، بي راسته كذي يرفضونها هم، وكان قبلها محافظا في شيراز. وأؤكد هنا أن الوزير المهم في مجلس وزراء الشاه هو أسد الله علم، وهو وزير البلاط، وكان مشرفا مهما على تسيير الأمور. وكانت الأموال ترسل عن طريقه إلى مرجعيات النجف الأشرف، سواء في عهد السيد الأصفهاني وبعده في عهد السيد البروجردي، ثم مرجعية السيد الحكيم. وفي هذا الإطار كانت مجموعة من الفضلاء في الحوزة في النجف الأشرف تمثل اليد الضاربة والفاعلة لهذا الوزير أسد الله علم. وكانت تتم المراسلات إما معه مباشرة أو عن طريق السفراء الإيرانيين في بغداد أو القناصل في كربلاء والنجف. ومن أبرز هؤلاء اللاعبين أبو القاسم ياقوتي، وقد عمل قنصلا لشاه إيران في النجف الأشرف طوال سنين، وكان بارعا في أمور الحوزة والمرجعيات. أما هذه المجموعات والتي هي أدوات التنفيذ لتعليمات أسد الله في ترتيب المرجع ونصبه، فهم كما أتذكر. الحين راح يذكر اللي يذكره السيد، يعني فقط هو يتذكر 10، لكن الأسماء أكثر.
تخيل أن 10 شخصيات مذكورين بالاسم، وهذيلا كانوا يؤدون مهام حكومية للحكومة الإيرانية في السابق قبل لا أنها تتحول إلى جمهورية إسلامية. هذه تلعب في الحوزة. فإذا كانت هذه القدرة السابقة في الأيام السابقة، الحين على قولة أمير المؤمنين بريمر شو يسوي الحين؟ يقول فهم كما أتذكر: 1 شيخ حسين الهمداني، 2 شيخ نصر الله الخلخالي وهو جاء بعد والده المرحوم الشيخ حسن خلخالي، 3 سيد عبد العزيز اليزدي، 4 سيد مرتضى نقاشواني، يمكن هي نقشواني بس ما أدري، هني كذي مكتوب نقاشواني، 5 سيد محمد الروحاني، 6 شيخ موسى القمي، 7 سيد جعفر مرعشي، 8 عبد المحسن المامقاني، 9 سيد علي خلخالي، 10 شيخ حسين الآخند. يقول وغير هؤلاء ممن لا استحضر أسمائهم، يعني ما أذكرهم. لقد كان هؤلاء يعقدون الاجتماعات وراء الكواليس لتدبير الأمور، وكانت أهم ما يوكل إليهم هو انتخاب مرجع يضمن فيه الولاء سرا للشاه ونظامه. فإذا كانوا الشاه يعني بالسلم يسوي هالشكل هذا، الناس اللي يعني دافعة مليارات عشان تي مثل الأمريكان جايين يستوطنون في العراق ويقعدون في العراق، تتوقعون يعني ما يتخذون خطوات تجاه المرجعية؟ ثم أن يكون إيرانيا، والأفضل أن يكون من الفرس، وأن لا يتدخل إطلاقا في أمور السياسة، وأن لا علاقة له بالوارد والشارد من الأخماس، ويكون مرجعا بالاسم والعنوان، وأن الحاشية والأولاد هم الذين يديرون أمور المرجعية. لقد استمر الوضع على هذا في انتخاب مرجعية الإمام الحكيم. تخيل يعني الإيرانيين لهم دور في مرجعية محسن الحكيم. ثم الإمام الخوئي أيضا الإيرانيين لهم دور في تعيين الخوئي. طبعا هذا كله قبل لا تصير إيران جمهورية إسلامية، أيام حكم رضا شاه ومحمد رضا شاه. لكن بعد سقوط الشاه تغيرت الحالة، ولكن الأسباب بقيت قائمة، وحل محل الشاه تأثيرات إقليمية ودولية وأجهزة مخابراتية، وبقيت أيضا في النجف الأشرف فلول من تلك الزمرة ولا زالت تمارس أدوارها في إعداد المرجع المستقبلي، وتناغي أطرافها في بعض الدول المجاورة. من الدولة مجاورة مثلا يهمها فساد في العراق، مظاهرات في العراق، دمار في العراق، تفجيرات في العراق، منو هذه الدولة؟ أنت هتفكر لتقدم للمستقبل هذا وتؤخر ذاك، وأنا أعرف أسمائهم بالذات، لكني سأذكرها في مراحل قادمة إن شاء الله تعالى. السيد محمد حسن الكشميري. طيب هني في الصفحة 285 أو خليني حق السؤال من الأساس، لأن هم كثير من الناس يسألوني أنا عن المرجعية وغيرها، فخليني حق السؤال من الأساس. في الصفحة 284 إلى 286 يعني السؤال وإجابته. سؤال مهم جدا، فلذلك ما بيقتصر على النقطة اللي أنا أبي أشير لها اللي هي اللعب بالأخماس، إنما حتى ظهور مصطلح المرجعية حسب وجهة نظر الكشميري. السؤال يقول: سماحة السيد محمد حسن الكشميري، لدينا سؤال. متى بدأ دور المرجعيات والمراجع، ومتى استعمل هذا المصطلح، وما هي مساحته وسلطانه؟ جمع من طلبة حوزة النجف الأشرف. فإذا هذه الأسئلة، شوف هذه الأسئلة حتى طلبة الحوزة ما يعرفونها، يجهلونها. فقاعد يسألون سؤال مهم جدا، إن متى استخدم لقب مرجع؟ ما في لقب مرجع قبل، يعني هل
مثلا أحد سمعته يقول مثلا أن علماء الشيعة السابقين مراجع، مثلا المرجع الكليني أو المرجع الصدوق؟ ما سمعنا. طيب خلينا نشوف جوابه حسب وجهة نظره. بعد انتهاء الغيبة الصغرى وبداية الغيبة الكبرى، كان الشيعة في العالم يراجعون علمائهم على عدة صور ومراحل. 1. المرحلة الأولى كانت الشيعة تراجع عالم المحلة أو المنطقة أو البلدة. 2. المرحلة الثانية اتسعت الأمور، وذلك في بدايات القرن السابع الهجري، حيث تمركزت أنظار الشيعة إلى الشهيد الأول محمد بن جمال الدين مكي العاملي، والذي أحرقه النواصب حيا عام 786 للهجرة. 3. المرحلة الثالثة والذي توسعت فيه الأمور وأصبحت ذات نطاق عام في عهد المرحوم الشيخ جعفر الجناني بين قوسين كاشف الغطاء، حيث أصبحت له حوزة في النجف الأشرف، وصار الناس يقصدونه من مختلف البلدان، وساعد على إعطائه بعدا عالميا هو النزاع الصفوي العثماني، حيث تشفع به السلطان العثماني في إخلاء سبيل عشرات الآلاف من أسراه من أيدي الصفويين، وذلك لأن السلطان الصفوي كان يقدس الشيخ ولا يخالف له أمره. لقد أدخل هذا الوضع الجديد العالم الروحي في جو قيادي وريادي، وأصبح يعرف بالمرجع، أو تعرف دائرته بالمرجعية. المرحلة الرابعة هو ظهور المرجعية بمواقع أوسع جدا، وذلك في عهد الاستعمار الجديد، وبالضبط من بعد الحرب العالمية الأولى، وانتهاء بمداخلات وفتاوى المراجع في إيران والعراق من قبيل السيد محمد سعيد الحبوبي، والسيد عبد الرزاق الحلو، والسيد كاظم اليزدي، والشيخ عبد الكريم الجزائري، والشيخ علي الشرقي. هذيل اللي يعني أهل العراق، خصوصا أهل الجنوب المساكين اللي على فطرتهم يحبون رجال الدين وكذا، وهذيلا لعبوا فيهم العثمانيين أن تعالوا نحارب الإنجليز. وطبعا يبوا يلا شبابكم، كالعادة شباب الشيعة دائما يكونون محرقة، تعال يلا دب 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 طق الإنجليز، طق الإنجليز عشان تحمي الحكم الناصبي العثماني، وشباب الشيعة يحترقون عادي. هذه كذي شباب الشيعة دائما، تعال احترق من أجل غيرك. مثل الحين قاعد يحرقون نفسهم من أجل القدس والقدس زي والبقيع، شوفكم صم بكم بس حق القدس. هيه كلا أمريكا، كلا إسرائيل. يعني هو عنده مشاكل وقاعد يحاكيني عن أمريكا وإسرائيل. أنت فك نفسك أول، قاعد تتحكى لي عن أمريكا وإسرائيل. هذا نفس اليمنيين، يعني حتى شعارات ما تعرفون تختارون. شنو الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، اللعنة على اليهود، النصر للإسلام. أوكي أنت تختلف مع السياسة الأمريكية، قول يبا لعنة الله على الحكومة الأمريكية. تختلف مع الصهاينة، قول يبا الله يلعن الصهيونية. لكن الموت لأمريكا، يعني أنا أمريكي مثلا، لو كنت أنا أمريكي شيعي أو أبي أتشيع وأسمع ناس تقول الموت لأمريكا، أقول إيش فيها هذا؟ ما يصير أنت أصلا يعني تتمنى الموت لدولة. أوكي قول الموت لحكومة أمريكا، خرا حتى الأمريكان نفسهم يكرهون حكومتهم. اللعنة على اليهود، ليش اللعنة على اليهود؟ إيش فيهم اليهود؟ يعني شو كل اليهود ملعونين؟ ما احتمال أنت تكون ملعون أكثر منهم. ليش اللعنة على اليهود؟ شنو يعني؟ اختاروا شعار عدل. في أمكم خير حطوا اللعنة على النواصب، تقدرون ما تقدرون تفلون بحلوجكم اللي يمولونكم، تفلون بحلوجكم. يقول لكم لا بالعكس، يقولوا أخواننا أنفسنا. حتى شعارات سياسية ما تعرفون تختارون. تبي الموت أوكي مو مشكلة، هني ما نختلف وياك. لكن شنو الموت لأمريكا، اللعنة على اليهود؟ شنو هذا أسلوب يعني دعوي. وين احنا إذا كلنا كلمة يطلعوا لنا 60,000 واحد، كل واحد وجهه هالطول، الأخلاق وريحة الدلاغ وما أدري شنو. يلا أنتم بعد صيروا أخلاق. شنو الموت لأمريكا، اللعنة على اليهود؟ بعدين تقولون لا احنا ما نلعن أعداء أهل البيت، الشيعة ليسوا لعانين وطعانين. على هذا شنو الموت لأمريكا؟ يعني أنت تتمنى الأمريكان كلهم يموتون؟ وهذيلا طبعا خذوا أهل الجنوب اللي مساكين، يعني من وين لوين اللي عنده بندقية وتعال، وجاب لها الإنجليز عندهم هالمدفعية هذه، دب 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 طشروهم. 10,000 من شباب العراق ذيك الفترة ماتوا.
مثل ما الحين المرجعية ما شاء الله، يلا روحوا سبايكر، مو تو بسبايكر، يلا روحوا حرروا المناطق الناصبية من داعش وبس، ها مو يعني تسيطرون عليها، لا لا انتم حرروها ورجعوا عشان مرة ثانية يسكنونها ومرة ثانية يسوون حواضن ومرة ثانية يذبحونكم. أهم شيء ولد المرجع الحمد لله عياله موجودين في بريطانيا رايحين ومضبطين حالهم وعندهم حسابات برا، ان صار ما صار خل العراقيين يموتون، احنا نطلع ننحاش. ثم الشيخ محمد حسين كاشف الغطاء والسيد الحكيم إلى ثورة الخميني أن هذه التداعيات والمواقف دفعت بالمرجع أو المرجعية إلى أن تصبح جهازا من الأجهزة المهمة في إدارة الأمور، لذا دفع هذا الموقع المهم للمرجع والمرجعية بأثرياء الشيعة في العالم إلى تزويد المراجع بالمال الوفير، خصوصا لمن يوصف بالمرجع الأعلى. يعني الحين السيستاني كذي فلوسه كذي، بس اكو اغبياء يصدقون هاي سالفة والله ساكن اجار والله ما ادري شنو الصاية 30 سنة ما بدلها. لكن ما يهم في الامر ان المرجع او كيان المرجعية اصبح مستغلا ومحتكرا من طبقة خاصة تستثمر اعتباره وسمعته ومدخوله من الاموال، اذا صار في لعب من الاموال. لقد قلنا وصرخنا وما من مجيب، فمعناته عشان لا احد يقول ليش ما تقولون ليش ما تتكلم، لا قاعد نتكلم بس انت ساعدنا، انت بعد تتكلم ويانا. ويوما بعد يوم تتراجع الامور اسوأ واسوأ، طبعا تتراجع بسبب صمتكم. فبينما كان السطو على الاخماس في زمن مرجعية السيد الحكيم 20%، يعني ما شاء الله فوق الخمس كان قديم الزمن، عشان كذا اقول لكم لا تخمسون انتوا لا تساهمون بالنسبة خد تزيد. لكنه تفاقم في مرجعية الامام الخوئي 90% ايام الحكي، هذا مو انا قاعد اقول، السيد الكشميري اللي في أمه خير خير روح حاكيه هو، لا يجيني أنا. 20% بعهد الحكيم، 90% بعهد الخوئي، فمعناته بعهد سيستو يا سلام أظن 1,000,000%. وما بعده يعني من ما بعده بعد ماكو غير السيستاني، بعد الخوئي ما عشنا، بعد السيستاني ما شفنا للحين، نسأل الله أن يطيل صمته. فأسوأ ولا نعرف أين تسير الأمور، راح تصير إلى الأسوأ. شلون ما تعرف إلى أين تسير الأمور سيدنا؟ نضحك على بعض. إنني أنصح المؤمنين الشيعة، أيوة أنا وياك، أنا أحب النصح والنصيحة، أنا أحب أكون خوش وليد وأسمع النصايح، بس أتمنى هم يسمعون نصيحتي، بأن يوزعوا أخماسهم بأنفسهم، لا تروح تعطي المرجع وكيلة كذابين الكلاوتشية. هذا على طاري يوزعوا أخماسهم بأنفسهم ولا تعطونا الوكيل الكلاوشي. هذا واحد ينقل لي السالفة هذه، يقول أنا أدل بيت وكيل مرجع، يقول كان ساكن في شقة مو بيت، يعني كان ساكن في شقة في عمارة. يقول صعدت طقيت الباب فتح لي ولده، يقول قلت له هذا الحكي يعني بالتسعينات ما كان اكو مثلا تليفونات نقاله وكذي، وساعات بعض الشقق اللي يكون جديده الواحد ساكنها للحين ما في خط تليفون لان فيها يعني شغله وزاره المواصلات وورقه وكذا، وما في يعني نقالات ذيك الفتره. فيقول انا طالع العماره دقيت الباب على وكيل المرجع، عندي سؤال ابي اساله. يقول فتح لي الباب ولده، يقول قلت له لو سمحت أبي الوالد أنا عندي مسألة أبي أسأله، مسألة شرعية أبي أسأل يعني من جناب الوالد ويجاوبني. الولد قال لي انتظر شوية. يقول راح، يقول ياني بعد شوية كان يقول لي العفو الوالد نايم يا ريت تجي وقت ثاني. قلت إن شاء الله. سكر الباب، نازل أنا من دري العمارة. يقول وانا نازل ولا اشوف واحد اعرفه طالع كذي وياي، سلام عليكم السلام شلونك شخبارك ومن هالحكي هذا، ها شايبك هني ما ادري شو. قال له والله جاي اسال وكيل المرجع فلان. قال انا بعد جاي له. قال ها ايش عندك؟ قال له هم انا بساله سؤال. قال لا امشي خلنا نمشي، انا جيت تو بساله طلع لي ولده قال لي الوالد نايم تعال بعدين.
هذا الظاهر يعني ما يحب المشاكل يعني. فقال نايم، تعال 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 يا مسكين يا قويطي، تعال يا قويطي خل يورونك اوريك شلون تلعب عليهم. طق الباب، فتح له الولد، قال له انت تنعز انا اطلع. طق الباب، طلع له الولد، سلام عليكم السلام. قال له الوالد موجود لان انا ابي ادفع خمس. يقول قال لي الولد لحظه شوي، يقول راح بعد شويه ولا الاب وياي ولابس الجبه والعمام، اهلين وسهلين ومرحبا. يقول كان اسحب صاحبي هذا الثاني، تعال اسال. فحق الفلوس يطلع، حق الفلوس جاهز بسرعه يطلع، بس عندك سؤال مساله مشكله نفض له نفض له. فالسيد انا مع نصيحه السيد، وانتم تقولون طيعوا المراجع، انا الحين ابي اصير حباب واطيع المرجع واطيع المعممين، احنا بعد ما لنا غير المعممين. فالحمد لله انا بصير وياه مع سماحه السيد، ابي اصير حباب، ما ابي اكون يعني انسان ضد خط المعممين العظام. فيقول انني انصح المؤمنين الشيعه، يا مؤمنين يا شيعه سمعوا نصيحه السيد الخطيب الحسيني بأن يوزعوا أخماسهم بأنفسهم، واللي ما يعرف يوزعها خيعطيني إياها. وإذا تبون أحط لكم بالفيديو، أحط لكم أرقام حساباتي، أحط لكم أرقام حساباتي، واللي يبي يدز لي وسترن يونيون هم بوسترن يونيون. وإذا يمكن تطورت الأمور وصرت مثل الحكيم ثم الخوئي ثم السيستاني، أسوي لكم بايبال وأسوي لكم بعد يمكن حتى باكر شو اسمه نتعامل بهذه العملة مالت الفيسبوك، هذه الليبرا ما ادري ايش اسمها، والبيتكوينز، وبعد يعني ندش بعوالم ثانية. انني انصح المؤمنين الشيعة بأن يوزعوا أخماسهم بأنفسهم أو يدفعوها إلى أناس ثقات. سيدنا كان زين بين قوسين تكتب أحمد مصطفى، لصرفها في مواضع احتياجها. أبي أطمن على الشيعة في يعني في بلدان العالم. مو هذا قلنا لكم القصة يمكن الحلقات اللي فاتت عن ذاك اللي كان كل شوية يطير إلى دولة بحجة تفقد أوضاع الشيعة. أنا بعد أبي أتفقد وايد أوضاع الشيعة يعني في مناطق ثانية، مو بس أتفقد أوضاع الشيعة، أبي أنشر التشيع في أماكن ثانية. ولقد صرحت وكتبت مرارا وأعود فأقول، إيه والله سيدنا لا تخاف سيدنا، أنا وياك، أنا أشد على إيدك وأساعدك في هالمسألة، وانشرها بقناتي وعلى الفيسبوك وعلى التليجرام والواتساب، وإن شاء الله هم الشباب يساعدوني بالنشر ويحطوا يعطونا ثامس أب كذي وشغل عدل. يعني شو تقول سيدنا إنك أنت صرحت وكتبت مرارا وتعيد وتقول إن مسألة التقليد لا ربط لها بدفع الأخماس، ودفع الأخماس لا علاقة له بالمرجع. سمعتوا يا شيعة؟ أعيد لأن التكرار يعلم الشطار يا شطار. نعيد مرة ثانية. إنني أنصح المؤمنين الشيعة بأن يوزعوا أخماسهم بأنفسهم أو يدفعوها إلى أناس ثقات لصرفها في مواضع احتياجها، محتاجين. ولقد صرحت وكتبت مرارا وأعود فأقول إن مسألة التقليد لا ربط لها بدفع الخمس disconnect، ودفع الأخماس لا علاقة له بالمرجع don't pay. أما ما يزعمه هؤلاء في الرسائل العملية، هؤلاء المراجع، منو يعني يكتب في الرسائل العملية؟ مو المراجع العظام؟ فلا أصل له في الفقه، يعني هذا مطلعينه من جيبهم، وإنما هي فتاوى تمثل قناعاتهم، ويقف ورائها العامل الدنيوي والتجاري. وأنا أدري فيكم ما تحبون الدنيا، أنتم ناس زاهدين، فعشان كذي أنا مستعد إنهم يقولون الفلوس وسخ دنيا، أنا اعتبروني خمام الوسخ، أنا بي أخذ أخماسكم. مو يقول هو أعطوها ناس ثقات ما تثقون فيني؟ أنتم الحين صار لكم تتابعوني 32 حلقة، ما يصير ما تثقون فيني. للتفاصيل أكثر
اي نعم، نبي تفصيل سيدنا، احنا قاعدين حق التفصيل، ايش حقه بعد؟ يراجع كتابنا رسائل ومسائل وستون سؤالا. اوعدك سيدنا كاهم موجودين في المكتبة، خل اخلص من هالكتاب وانزلهم، وانزل لك هالكتابين هذيلا حق المشاهدين يشوفون. بعد شايفين 32 حلقة، صار بيننا وبينهم يعني لايكات، وصار بيني وبينهم يعني شير، وصار بيني وبينهم الى اخره. فراح نقرا الامور هذه كلها ان شاء الله سيدنا، ولا يهمك. حلو، تمام التمام، تمام التمام. بعد انتهى طبعا السؤال. ايه حلو حلو حلو، هذا خوش سؤال والجواب يا سلام يا سلام. اسمع السؤال، صفحة 290. بسم الله الرحمن الرحيم. سماحة العالم الخبير والمفكر المقتدر. شنو يعني مقتدر؟ يعني عنده فلوس؟ ليش يعني اكون مفكر مثلا غير مقتدر؟ بعدين شنو يعني مفكر؟ يعني اكو واحد يفكر، اكو واحد ما يفكر يعني. سيد محمد حسن الكشميري المحترم، رحمك الله، إذ وضعتنا أمام بعض الحقائق، ولكن لا تزال كثير من الأمور العقائدية والتعبدية والتاريخية موضع نقاش، وبصفتك خبير وشجاع نود أن نسألك بعض الأسئلة. زي ليش ما تصيرون أنتم شجعان؟ تبون سفرجل؟ واحد، ما هي معلوماتكم عن الطائفة الإحسائية الركنية وزعمائها الدينيين، وبالخصوص الشيخ أحمد زين الدين الإحسائي اللي يسمونه الشيخ الأوحد، والسيد كاظم الرشتي يسمونه ساعات السيد الأمجد. اثنين، ما هي حقيقة قتل السيد حسن ابن المرحوم السيد أبو الحسن الأصفهاني، وهل كان أمرا سياسيا، وهل له ارتباط بالمصاهرة الفاشلة بين أخيه الأكبر والشيخ النائيني؟ ثلاثة، نسمع هنا بالحوزة من الخوئيين والحكيميين وآل بحر العلوم وآل خلخالي والمرعشي ومن يتصل بهؤلاء أن قتل المرحوم السيد عبد المجيد الخوئي كان على يد الصدريين وبأمر خاص من السيد مقتدى الصدر. ننتظر جوابكم. طلبة عراقيون في قم المقدسة، أسئلتهم واضحة وصريحة وتحتاج شجاعة. بسم الله الرحمن الرحيم. الجواب: رقم 1، لم يحن الوقت لأكتب في هذا، لأن طائفتي المسكينة لا تزال في حالة إغماء بما أطبق على أذهانها، وهي بعيدة فعلا عن الوعي الكافي، إلا اللهم بعض الشبيبة الناشئة. لذا متى ما حان الوقت فلدي الكلام الكثير والخطير عن هذا الأمر. معناته أنه هو مو عاجبه الإحسائية، لا السيد كاظم الرشدي ولا الشيخ الأوحد، وهذا واضح حتى من يعني كلامه، لأنه هو لا يحب الزيارة للجامعة ولا يحب حديث الكساء، وأصلا ينكره، وينكر حديث لولا فاطمة لما خلقتكما، وينكر يعني هذه السوالف المقامات وكذا، وراح نيجي حق مواضع يذم فيها حتى تفسير البرهان، بينما طبعا يمدح حبيبه سيد قطب. فلذلك أكيد هو ما راح يعجبه الطائفة الإحسائية، بس هني حب أنه يعني يتملص شوية. بعد لا تنسون أنه هو يقرأ في الكويت، والحساوية بالكويت مثل ما قلنا قبل فلوسهم حلوة، عرفت؟ فبعد هو يعني ما يبي يخسر بعض الفرص اللي ممكن أنه يقرونه في بعض المجالس مثل ما كان الوائلي أو سيد شبر يقرأ، يعني عندهم مثل هذا السيد شبر، فوق هذا يضرب فيهم بالكتابات، لمن يكون بروحه يخلو إلى شياطينه يضرب فيهم، لكن فلوسهم حلوة وعلاقات معاهم، وأهلين أبو علي وأهلين أبو أياد وأهلين أبو جواد وأهلين أبو فلان. وقت اللي يصير فيها فلوس وعزيمة عند هذا وعزيمة عند ذاك، وأقرأ عند هذا وأقرأ عند ذاك، هني يصير الكل ياكل خرا يعني إذا صار فيها فلوس، لكن وقت الصجية لا يضرب فيهم. اثنين، الجواب الثاني اللي هو السؤال الثاني عن قتل هذا، يقول إن اغتيال السيد حسن ابن المرحوم الأصفهاني ليش؟ كان عملا انتقاميا قام به طالب علم أفغاني، طالب حوزوي مجرم، يا سلام، بسبب رفض مساعدته، وكان يلح على المرحوم ويطالبه بالمال. ولكن طبعا السيد شو يسوي بكل الأخلاق المعممية؟ شو يسوي؟ الأخلاق الديخية. وكان السيد حسن يطرده ويهينه على شتيدك. سيد حسن ولد الأصفهاني ولد مرجع، فلازم بعد شو يسوي؟ يمارس دوره الطبيعي. يعني تبون ولد مرجع يكون حنين، لازم مثل ما الحين كل مثلا عيال تاج على الراس تافلين بحلوجكم ومستانسين انتم، فهذا هم كان يطرده ويهينه، فانتفخ غيظا، عنده غيرة مو مثلكم، في كثير منكم فاقد الغيرة، يتفلون بوجهه ويمسح التفلة ويقول مشكور.
وانتقم من السيد، ولا علاقة لهذا الحادث بموضوع الزواج الفاشل، فقد كان بين الحالتين فترة طويلة من الوقت، وهذه المصاهرة فشلت بين ابن السيد أبو الحسن وابنة النائيني بالعقد، حيث لم يتم الزواج بالكامل. أما القطيعة بينهما فهي ذات صلة بالمنافسات على المرجعية واستقطاب الأخماس من يبي خمس أكثر، زائدا أن السيد أبو الحسن كانت مرجعيته مدعومة من شاه إيران، بينما النائيني كان يتبنى موقفا مخاصما. وكانت حاشية المرحوم الأصفهاني تصف مرجعية النائيني بالإنجليزية، كل أحد إنجليزي تشيع إنجليزي. وبعضهم كان يمر على بيت المرحوم النائيني ويطلق عبارات أبو ناجي. أبو ناجي هذه لفظة يستخدمونها العراقيين لوصف الإنجليز، فكانوا يقولون أبو ناجي في القديم، يعني مثل ما يعني شلون الكويتيين مثلا أيام استعمار البريطاني مثلا كانوا يمشون إذا شافوا مثلا إنجليزي يقولون شو اسمه إنجليزي بوتيلة عساه يموت الليلة، لأن الإنجليزي عيونه خضر أو زرق، فتيلة تعرفون هاي التيلة الكور اللي تكون فيها خضار وحمار يلعبون فيها، فيقولون إنجليزي بوتيلة أو بوتيلة عساه يموت الليلة، يعني يتمنون موته. 3. لا علاقة للسيد مقتدى الصدر بما جرى، يعني ما له علاقة بمقتل الخوئي. يمكن أنا يعني يمكن شو اسمه بيبي الله يرحمها هي اللي أفتت يعني بقتل عبد المجيد الخوئي أو أمرت بقتل عبد المجيد الخوئي. كما لا علاقة للتيار الصدري بذلك، والحالة كانت عفوية والوضع ملبد، حيث قتل في الصحن رجل متفرج فثار أهله وحدث الاقتتال. أما ما يشن هؤلاء من التهم المذكورة فهذا يتصل بالموقف السابق المعادي للمرحوم الشهيد محمد صادق الصدر، وعدائهم الآن للسيد مقتدى الصدر يتصل بنفس السياق والسلوك القبيح الذي تعاملوا به مع الشهيد ووالده، تعاملوا به مع الشهيد والده عفوا. وأن حادثة مقتل عبد المجيد الخوئي فيها مقاطع مغلقة، وأنا أعرف الأمور وخفاياها وسأكتب عنها في الوقت المناسب، وشكرا. سيد ليش تكذب؟ تو تقول رجل متفرج ثار أهله وحدث اقتتال، الحين تقول في أمور وخباياها. سيد ما يصير تكذب خلال سطرين ثلاث، ما يصير. لا إله إلا الله. لا تنسون الاشتراك في قناة خادمكم محمد مصطفى يعقوب على اليوتيوب، ولا تنسون تتابعون السلسلة عشان نتحفكم ب يعني أمور ثانية تساهم في عمل رجيم لكم إن شاء الله تعالى. هذا وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.